2 رمضان، خلاص يعني احنا وراكم، هي مبينة، انتوا 2 احنا 3. اللي صاموا اليوم شلون رمضان؟ نفس اللي نعرفه لو صار تغييرات؟ شيخني انا اصوم ومن اروح للدوام القى ذني ملابسات حجاب ومخليات مكياج، شنو الحكم بلا زحمة؟ لو نرجع للفار. لا تجيب من هذا، هذا مغلواني. تروح للبعيثه تلقى اسواق، جيب لنا من عندهم 7 طن عدس، 6 صهاريج قمر الدين و3 زبيب، وتجي فرق ربع مو اكثر، بس التذاب على الكرة 5000 عادي. يلا ما بقى شيء ويخلص رمضان، 29 يوم. لا لا حسن، شو جاني صمت؟ منو غير مكان المقراضه؟ المقراضه وين؟ اختي العزيزة، احنا برمضان وانت مو محجبة، يا ريت لو تلبسين حجاب لان انا صايم. ورا رمضان عادي لبسي مشبك. اخواننا اللي تفطرون باكر عود مو متبقون كليتشه، ترى بمحرم ما نبقي لكم قيمة. موت ما سبلت مكانه هنا، تجي انت مو انا صايم، تجي انت مكسور الايد تخليه هنا ليش؟ استغرب ضاج، مدى الدقمه مدى تنداس، ما اعرف ليش. ديروا على الشرقية يطلعون عبد الباسط عبد الصمد، خوش يقرا. سولة عند الام ويا ما دا يدورون الجداحه دا يشغلون الفتيله مال المدفع، الدزني اجيب صمون. ودائما اكو اثنين قدامي، واحد ب9 ملايين يشتري صمون وواحد ب8 ملايين. خو واحد مرة قال هذا الورث مال بيت ابويا كله رد بيه صمون. هاي صار ثامن رمضان، اروح اجيب لكم من هذا لبن واجي وتفتحوه وتشربون تقول هاي شنو، شو هذا ما طيب مختلف للجميع اللي بعد، وثاني يوم هم تدزوني عليه.